صباح الخير أيها الأصدقاء، نلتقي في فقرة جديدة رقمها 627 التي تتحدث عن تلوين الخلايا التي تحتوي على رقم أكبر من 2000. لنلاحظ هذا الجدول يحتوي على أرقام موجودة في 3 عناوين في 3 أعمدة و4 أسطر. الدالة الموجودة هنا أو البرمجة الموجودة هنا عفوا تعالج حلقة أولى وحلقة ثانية. الحلقة الأولى تأخذ من 1 إلى 3 بما معناه العمود الأول والثاني والثالث، والحلقة الثانية تأخذ متغير يعالج من السطر الثاني إلى السطر الخامس الذي يحتوي فيه الجدول. وبهذه الحالة نحن لدينا متغير يقول أننا في الورقة الأولى الخلية التي تساوي I و G، أي بما معناه هي الخلية A2. تقول إذا الخلية التي نحن الآن نقف عليها أكبر أو تساوي 2000 يذهب وينفذ التنفيذ الأول والتنفيذ الثاني. الأول أننا نعطي البولد الحجم غامق ونغير اللون إلى رقم 32 أي أنه اللون الأزرق، وثم تنتهي ونجول في الحلقة لينتهي الجدول المطلوب. هذا الجدول قبل التنفيذ وهذا هو الجدول بعد التنفيذ. لننتقل إلى الملف التنفيذي. هذا هو الملف التنفيذي وهذه هي البرمجة التي تم التحدث عنها. عندما نطلب طبعا هنا سوف نزيل الألوان فإذا الآن نحن لدينا الجدول بدون الميزات. سوف نطلب تنفيذ لنرى الجدول في الناتج النهائي. نطلب التنفيذ. نلاحظ أننا أخذنا المتغير الأول والمتغير الثاني، ذهب ولم ينفذ في 400. الآن سوف ينفذ هنا. نلاحظ أنه دخل خانة التنفيذ وغير إننا انتقلنا إلى الأسفل وغير هنا وغير اللون. فإذا جميع الخلايا سوف يجول لها لكي تحقق التنفيذ المطلوب إلى أن ننتهي من جميع الأرقام الموجودة. بقي لدينا رقمين 992 لا ينفذ. نلاحظ انتهينا إلى الإنسب وانتهت البرمجة. شكرا لمتابعتكم. أحببت في النهاية أن نجول مع بعض في الفيديوهات التي يتم عرضها لكي أشرح لأصدقائي كيفية اختيار اللغة. هذه إحدى الفيديوهات التي تم عرضها منذ فترة قصيرة. يمكن من إعدادات اليوتيوب اختيار اللغة التي تم تسجيلها من خلالي، أو اختيار لغة من اللغات التي هي غير موجودة من اللغات 18. نختار إحدى اللغات التي هي أيضا موجودة من إعدادات اليوتيوب. شكرا لمتابعتكم. نلتقي غدا إن شاء الله في برمجة جديدة ومفيدة للجميع. بأمان الله.